واش عارف باللي العقل ديالك مشفور؟ ومن شحال هادي النظام خدام تيفرغ العقل ديالك من الفكر والوعي بهدف صناعة المواطن الزومبي. هذه هي اكثر حاجة كتخلع النظام، ما عدا الا كانت بالطبع كتب ديال الطبخ ولا تفسير الاحلام، واللي هي بالمناسبة اكثر الكتب مبيعا في المغرب بعد الكتب المدرسية. من هنا نفهم باللي لا الكتب المدرسية ولا المدرسة اصلا عندها هدف باش تعلمك، بالعكس الهدف ديالها هي التمص وتقتل كاع الغرائز البدائية اللي كانت عندك من الطفولة، ديك التساؤل، ديك الدهشة الفلسفية، غريزة اللعب والتعلم. توليتي كتكره التعلم والتعليم والمتعلمين، واي واحد كيجي يشرح لك شي حاجة تيفهم عليك. السؤال، هاد الافكار والحوايج اللي انت كتدافع عليها باستماتة واش هي افكار كنت بصح؟ واش فكرتي فيها زعما واختاريتيها، اولا كاينه شي جهات اخرى هي اللي كانت كتزرع لك من ديما هاد الافكار في راسك وانت اصلا عمر ما كان عندك الاختيار؟ كنتسناو الاجوبة ديالكم في التعليقات. احسن جواب غنحط ليه خبز وبراد. شاركوا في القناة، هي عاد بدات.